ولك يمه مهدي، هاي التايت الجايبه غسلت بيه الملابس، شو ما يوقف. وانت يمه يا تايت، هذا بروتين يمه مشتري ب 150 الف. يمه ايش مدري انا شميدي غير تقول لي. يمه صديق كذي هاي وجهي ماله فارغ. شنو شكو؟ امي مخلصة البروتين، استوني مشتري ب 150 الف. سهلة هاي مهدي، سهله. ولك شنو سهله؟ اقول لك 150 الف سهلة شني؟ لك مو قلت لك سهله؟ ولك عالم البروتين يبيع بنص السعر. بنص السعر؟ يعني هذا expire معناها. ما صديق، غير انا جاي اخذ من عنده وهذا جاي يشرب. امشينا لي وراويك. يلا. يلا مهدي، العنوان كراده داخل يم جبار ابو شربت جوا قاعة التميم. يلا مشينا. يلا. كابتن مصطفى، جبت لك مهدي يريد مكملات غذائيه، بس سمع بيكم اسعاركم مناسبه، حسبالك expire. من حقه، ما يدري احنا شركة ونستورد.